السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نكمل حكايتنا غالياتي. قلت لكم راح نرجع نرقد، فات وقت طويل، بديت ندوخ ونروح في النوم. سمعت صوت الباب تفتح بالعقل وتغلق، ما عرفتش شكون فات عندي. كنت بين النايمة والصاحية، حسيت راس تحط على مخدتي من اللور، ويد خشينة ودافية تحطت على لحمي تتلمس في كرشي. غالبني النوم والتعب، حسبته منام. بقيت راخفة روحي ومغمضة عينيا ومتبسمة، عجبني الإحساس. تمنيت ما نفطنش، نبقى هكذا داخلة حضنه ونحس بيه قريب مني. دورت رقدت على جهة ظهري، حسيت بيه حضني أكثر ويده ما زالت بركة على كرشي. لا شعوريا تبعت إحساسي، بقيت نحاول نقرب لحضنه أكثر. فجأة في نص حلمي سمعت ماني تعيط بصوت عالي: شربة أروحي هنا، ما تدخليش على أختك. فتحت عيني على صوتها، ثم حسيت بيد انجبدت من كرشي ودورت وجهي تحت عيني في عينه. ما كانش منام، ما كانش منام هذا. نط مفزوعة من بلاصتي راح نهرب. أول شي جا في بالي هذيك الليلة من هز لي السيف، تخيلته جاب سيف وجا كاش ما يدير فيا. راح نهرب، حكمني وقعدني قدامه. رجعت اللور خايفة بلا ما ينطق ولا كلمة. جرني عنده حضني وحط راسه على المخدة وغمض عينيه ساكت. حابة نسيطر على خوفي منه، ما قدرتش والو، راح نموت. تصرفاته غريبة ومخيفة بشكل. طلعت راسي نشوف معاه، مغمض عينيه ووجهه تعبان، حسيته شاب وهرم 100 سنة. في هذا الشهر الهم يبدل، وهو هم اختو ماشي يبدلو برك، قتلو من داخل ومن برا. بلعت ريقي وانا نشوف معاه واش راه يدير. يا ربي ما يكونش يودع فيا، زعما هذه الرقدة تاع قبل ما يقضي عليا. بقيت ندور بعينيا على كاش موس ولا سيف ولا شقورة محطوطة قدامه. متت وأنا جامدة في حضنه، حسيت بيده تتسلل على كرشي، دخلت تحت البيجامة وبقى يمسح عليها. شفت معاه عينيا مدمعين، شفافي مبرومين ويرجفوه، راح نبكي. همست له يعقوب، بقى ساكت. عاودت همست له نبكي بالعقل، خايفة نستفزه. ما خبرتكش على هذاك التليفون خاطر ولا خفت اصلا نكون على بالي راح يصرى هكذا. والله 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 نخبرك، ما نخبي عليك، بس خفت والله خفت. همس وقال لي علاه ما خبرتنيش؟ قلت له قلت لك خفت والله. قال لي على الحمل علاه ما خبرتنيش؟ قلت له شاف معايا. زربت هبطت راسي راح نحط عيني في عينه، ما كانش على بالي. قلت له، قال لي ماشي كنت نعطيك الدواء، كيفاه حتى صرات؟ قلت له طبيبة قالت جسمك ما حكمتش فيه الكرشيات، على بها هزيتي. سكت عينه على كرشي، مالغري الصالو ظلمة بصح تالمو كان قريب مني، كنت نشوف في ملامحه بشكل واضح. عينيه ساغني كيما العادة خاطر ما يرقدش. بقيت نشوف معاه وهو مركز على كرشي، حتى لمحت عينيه غرقوا بالدموع. كذبت عينيه قلت بالك غلط، حتى لقيته نزل عندي وحط راسه على كرشي يبوس فيها، ودموعه مبلين لحمي. بقيت جامدة في بلاصتي، عييت نمد يدي وانتو شيه ما قدرتش، تالمو خايفة منه. خليته برك، لكن متفاجئة من اللي يدير فيه. بكى ولا راني نتخيل. في ثانية لقيته ناض من عندي، خرج وغلق الباب وراه وراح. دخلت ماني عندي، فتحت الباب بعصاتها، دخلت شعلة الضوء، لقيتني جامدة في بلاصتي. قالت لي لما يروحك اسم الله له مفروعة هكذا، كي عاد يدكها ويديك لدار ويفعل فيك، جايبك هنا ويعري فيك. نزلت عيني على حوايجي، مطلع لي البيجامة فوق صدري، زربت هبطتها نشوف مع ماني مازال نستوعب. قالت لي واش قالك؟ اسكت. قالت لي مانيش نهضر معاك. واش قالك؟ قلت لها ما قال لي والو. قالت لي عمك عثمان راح خبرو، قال له مرتك هزيتها للسبيطار وطرحت، عمك خسر راح قاع فيها، ملي جات خالتك رجعتك الغربال، تعمريه من فوق يكب من تحت، واللي يسمعها يعاودها. راح خبرو قال له يما عطاتها تيزانة جهنا يطير ويشالي بيديه، ما بقاش يضربني. قال لي له تعطيها. وخلاص علاه ما عيطتليش نطلعها للسبيطار؟ قلت لها قولي والله ماني. قالت لي نحلف لك راني نكذب وقيل، وهو قال هكذا. ايه قالت لي ومن فوق يقابض روحه في خشمه. قلت لها واش قلتي له؟ قالت لي واش نقول له؟ ما قلت له والو، خليه الراجل غارق في همه، مصيبة أخته اللي راحت ما بانت كسرت ظهره، ونزيد له وانا نقابضه، الله يعين قلبه المهموم. هذا ما نقول. اسكت فرحانة طرى بالفرحة حتى نضحك وحدي. يا عمري ملا مازال حابني. تولهت لماني تتخنزر، قالت لي مادام حليتوا مشاكلكم كي عاود يرجع هنا المرة الجاية رجعي معاه، ما تبقاوش هنا عندي وتتمخزقوا، وهذه الخدمة العوجة تاعكم ما نقبلهاش. كي عاد باغيك يديك لدارو ويعريك، ماشي هنا عندي. ضحكت نط عندها نبوس فيها وهي تضرب فيا بيدها. ناضت وراحت، رحت نجري للتليفون هذا تاع بوش عطاتولي. عيط لخالتي يخرج لي مغلق. فاتو يومين بقيت مع الدواء اللي عطاتولي حتى قوى عليا السطر والنزيف ما حبسش. عييت نصبر ما قدرتش، وليت قلت لماني تعيط لعمي عثمان يطلعني للسبيطار. لبست وبقيت نستنى حتى عيطت لي ماني باه نخرج. خرجت برا لقيته هو يعقوب مقاري على الباب ويستنى. رحت عنده متردة، فتحت الباب وركبت معاه، مدلي نواظر وشديتهم عليه، درتهم بلا نقاش. ديمارا ما نطق والو، سوق عينه على الطريق برك حتى وصلنا. داني gynécologue privé ودخل معايا عندها. حكيت لها واش عندي، طلعتني دارت لي راديو وقالت لي طاح direct. شفت معاه حابه نعرف واش رد فعله، لقيته وجهه دم وعينيه يلمعوا بالدموع، مسح انفه ودور وجهه ومن بعد خرج قاع وخلاني وحدي. هدرت مع الطبيبه قالت لي ما بك والو، وجاعة تاع الطرح دير لك هكذا، دوك خلي رحمك ينضف شهرين ولا 3 باه تقدري تعاودي تهزي، بالك تزربي روحك هذه الايامات ممكن تهزي وتعاودي تطرحي. درت لها ايه براسي وسكت. انا مانيش عارفه اصلا ربي وين حاطني، ومانيش عارفه واش هو مصيري، راح نبقى عنده ولا يطلقني. وهي تقولي ما تزربيش روحك. خرجت من عندها، خرجت برا لقيته في الطوموبيل يستناه. ركبت كيما الروبوت، ولا حركة ولا نفس، حتى هو روحه في خشمه ماشي طايق روحه وحوايجه اللي لابسهم. بالك كنا نطق يلصقني في الزجاج. التزمت الصمت حتى وصلنا قرا في فم الباب تاع عماني. كان عندي امل يديني معاه وخاب املي، وعاذراته اللي فيه كفيه، كسر قلبي وخاطري. حتى حبيت نقول له اختك راهي عند خالتي، وصلت الكلمة لطرف لساني ورجعت بلعتها. هذه المرة لا عرف باللي عندي يد في هروبها، ماشي حياتي برك اللي تتدمر، حياتنا كامل انا وخياتي. نزلت من الطوموبيل خليته ورايا وقلبي ممرود عليه. دخلت عند لمباني نحيت حوايجي، جات بشرى قعدت قدامي تضحك وحدها. قلت لها واش بيك انتي هبلتي وقيل غير تضحكي وحدك؟ قالت لي سكونة هاتي يدك حطيها هنا شوفي كيفاه يتحرك يدغدغني. تبسمت نشوف معاها راح نبكي عليها. لحد الآن مازال ما تقبلتهاش، رغم اللي هي بدأت تتخطى إلا أنه أنا ما تقبلتش، وكون يفوت الدهر بحاله ما راحش نتقبل لا حملها ولا زواجها من هذاك الحيوان. قاعدين حتى تفكرت خالتي، نضت جبت التليفون وبقيت نعيط لها يصوني ماشي مغلوق. شوي وهزت عليا وقالت لي الو. قلت لها وين راهي خالتي؟ قالت لي انا اميمه سكون، خالتك هذا وين وصلت هنا، دخلت تدير دوش ودوك تخرج. قلت لها ايه معليش كي تخرج قولي لها تعيط لي برك. قالت لي ايه نقول لها. كانت راح تكوبي، عيطت لها اميمه قالت لي نعم. قلت لها واش مع ولاد ديري؟ سكتت وراح صوتها. قلت لها الو وين رحتي؟ جاني صوتها مغصوص بالبكيه. قالت لي ما نعرف سكون، مانيش عارفه واش ندير. اميمه قلت لها عيطي لهم. قالت لي لمن؟ قلت لها لباباك وخاوتك، امها طمني قلبهم واطلبي السماح، صح هما متحلفين فيك بصح على الاقل تطفى نارهم، ما يبقاوش هكذا يحوسوا عليك. قالت لي بصحك؟ قلت لها ايه والله، اشري puce جديده، عيطي المنصف احسن واحد فيهم، اهدري معاه طمنيه عليك. واستسمحي منه وكوبي كسريها وانتي تريحيه وهما يريحوا، خاطر اذا ناوية ترجعي مستحيل هذا الشي. بكيت، بقيت نسكت فيها، روحي شاغت عليها بالسيف سكتت. سقساتني وين راكي انتي دركا، ما رجعكش يعقوب خويا؟ قلت لها لا. وين يرجعني؟ راه يقول معول يطلقني. قالت لي ما يطلقكش، يهدر برك خويا ونعرفو، مادام ما شكش فيك انتي هربتيني راكي سلكتي لها، راه مديه الزعاف تاعك، كنتي عارفه عندي تليفون وخبيتي عليا، هذا مكان دوك يعيا ويرجعك. قلت لها ما نعرف، ان شاء الله برك. وانتي هكذاك اللي دارها وخلاك حاصله كاش ما بان عليه. غير جبدت لها ناضت تبكي وجيب ما يسكتها، واش داني نهدر. بقات تسب فيه وتدعي عليه حتى سكتت وحدها. نعيا ونقول نحكم فمي ما نسقسيهاش، والله غالب لازم ننطق ولا نموت. سقسيتها قلت لها أميمة حابة نعرف حاجة، بصح إذا ما حبيتيش تجاوبي عادي براحتك. قالت لي واش حابة تعرفي؟ قلت لها كيفاه حتى هزيتي منه؟ ايه والله. قالت راني حايرة. قلت لها انتي منين تخرجي حتى هزيتي؟ كل ما نخمم فيها مخي يتحرق. حتى خالتك قالت لي ملي تجي وهي تسقسي فيا نفس السؤال. قلت لها ايه مالا جاوبينا باه انتي تريحي وحنا نريحو، ما نبقاوش نكسرو في راسنا. قالت لي شفتي كيما مرضت ماني العالية؟ قلت لها وقتاه؟ قالت لي واحد النهار مرضت ماني العالية وطلعت لها la tension وطاحت في الفراش يومين. قلت لها ايه شفيت كيما دخل باباك يقابض فيك انتي وصالحة، علاه خليتو ماني وحدها مريضة وما طليتوش عليها؟ قالت لي ايه، وبعثني بيتت عندها هذوك اليومين. ثم صرات في الليل كي رقد عمي عثمان وماني خرجت. قلت لها كيف قدرتي تخرجي؟ قالت لي درتها وخرجت سكون، خليني تعيشي ما تبقاش تفكري فيا، بالسيف حابة ننسى. اسكت. قلت لها وانتي قالت لي وانتي واش درتي فيها؟ قلت لها والو، قاعدة نستنى في مصيري مع اخوك. قالت لي له واش صرا؟ قلت لها هزيت وطرحت. قالت لي قولي والله. قلت لها والله. قالت لي ربي يعوضك، مسكين يعقوب خويا تقول مكتوب عليه ينحرم. عقدت حواجبي قلت لها واش قصدك؟ قالت لي والو ربي يعوضكم. اسكت. خدمتها لي في راسي حتى جا في بالي الايكو اللي لقيتو عنده كي كنت نحوس على كوارطي، ما نعرف كيفاه تفكرتو، بصح كي قالت مكتوب عليه ينحرم جا طول في بالي. قلت لها أميمة نسقسيك. قالت لي قولي. قلت لها واش تعيشي جاوبي وما تتهربيش والله حابة نعرف. قالت لي على واه سقسي. قلت لها على يعقوب. قالت لي سقسي الساعة ونشوف لنجاوب. قلت لها مرضتو هذيك كانت enceinte. قالت لي منين جبتيها الهضرة هذه؟ قلت لها لقيت écho تاع bébé في chambre تو. قالت لي وقتاه؟ قلت لها واحد النهار. قالت لي ايه وولداتو. حليت عينيا بصدمة. قلت لها وين دوك؟ قالت لي صبري بشوي ونحكي لك. هو كان عنده الصرع. قلت لها واشنو هذا؟ قالت لي مرض الصرع زاد بيه، مرة يتخنق ويتغم ويزرق تقول مات، يعيشنا دقايق من الرعب ومن بعد يرجع يتنفس. اداه للطبيب شخصو حالته باللي صرع رضع. بقيت نسمع ونبلع في ريقي. جاوبتها بصوت يرجف أشبه بالهمس. قلت لها وين ذوك؟ قالت لي مات. جوابها كان صدمة ليا، عمري عنده وليده مات مسكين. قلت لها ايه؟ قالت لي ايه سكونة، كان قد الكمشة صغيور، يعقوب يرقدو على صدره ويبات سهران عليه الليل طول ما يرقدش على جاله، يبات يمسدلو على صدره وظهره، يخاف عليه لا تحكمو نوم بتصارع يتخنق وما يفوقوش بيه. ملي زاد وليدو ما رقدش كي الناس، يبات يعس وكي يتخنق يا سكون يعقوب خويا روحه تطلع من جسمه، تقول هو اللي انقطع عليه الهواء. كانت روحه معلقة في وليده. يعقوب كان مريض ووليده دواه، كان كيما البلسم لجروحه، كون ماشي مرته كابوس حياته. هذيك المرأة بقات عقاب وتلوم فيه على وليده وتقول له غير انت سبابه، انت اللي مرضته. هبلته وعقدته سكون، ما خلتوش يتهنى بوليده. قلت له واش كان داير له؟ اصبري فهميني وحده وحده مانيش نستوعب. مرته علاه كانت تلوم عليه؟ قالت لي هي لسانها طويل من جابها ما تهناش معاها دقيقة، ديما مخرجت له قلبه ومسمت له العيشة. قبل ما تصرى له الكارثة تاع الارهاب كانت لاباس بها وتخاف وترجف. نظرة واحدة منه تلقاها كيما العسكري مستفة روحها. كانت ما تتفاهمش هي وماما، ديما لسان بلسان وديما متقابضين ومقطعين شعر بعضاهم. هذه كانت نار لاهبة فيها، تمشي وتتعارك وحدها على والو، تقابض وعنيفة. حتى كانت تضربني خاطر كنت صغيرة هذاك الوقت، ديما مقطعت لي شعري. قلت لها علاه شحال كانت في عمرك في ذاك الوقت؟ قالت لي 15 سنة. قلت لها عندها 10 سنين الحكاية. قالت لي ايه، خاطر يعقوب تزوج صغير، غير حبس الجامعة ودخل العسكر. راحت ماما خطبت له بنت صاحبتها، قالت له دير لك دارك استقر، ومن ترجع من الخدمة تلقى مرتك قدامك وأولادك يكبروا معاك. سيرته هو كان واجد من جهة الدراهم وخدام لبس عليه، وبابا عانو بنالو فوقنا وهو شاطر. كي روح من الخدمة تلقاه يدور مع بابا على الشغل والمحلات والكرا واقفة عليهم. قلت لها هي كملي برك. قالت لي ماما مالا راحت خطبت له وحدة تعرفها، هذه بنت صاحبتها وتجي قده في العمر. قلت لها شحال عمرها؟ قالت لي قلت لك هو أكبر منها بالأشهر برك. المهم كي شافها قبل بيها. قلت لها عجباته؟ قالت لي قبل بيها، وهي ثانية قبلت بيه. قلت لها عجباته؟ قالت لي من بعد خطبها وتزوجوا. قلت لها قولي أميمة عجباته. قالت لي واش بيك انتي غير عجباته عجباته، أنا نقول قبل بيها باينة عجباته. قلت لها روحي عليا مالا ما تحكي ليش. كوبيت عليها تليفون وبقيت واقفة ويدي على فمي نغزل راح نبكي. بقيت نهدر وحدي، كان متزوج قبلي، ما كمانيش متخيلتها، وقال راح يستناك انتي وفي ذا طرف الدنيا باينة يتزوج وتزوج صغير بزاف. علاه ما استنانيش نرجع؟ علاه يا وين يستناني وين يستناني نرجع؟ انا ثاني بديت نخلط، كون ماشي موت جدي عمري ما نرجع هنا. وجدي علاه ما ماتش بكري؟ علاه كان أمه لحقت عليه قبل ما يتزوج. فقت مع روحي، حطيت يدي على فمي، استغفر الله واش راني نقول يا ربي، لا حول ولا قوة إلا بالله، واش راني نخلط. بديت نخرف، أعصابي تحرقوا. هنا وخلاص الجزء تاعنا غالياتي، استناوني الجزء القادم إن شاء الله.